هذه قطرة نزلت مطر اليوم بالشرق. اليوم 30. وهي كمان فترات. احنا في المنطقة الصناعية في الشارقة اندستريال هاي بدأ ينزل أول فترات. هاي شايفين هون، هاي أول فترات مطر، أول فترات هاي أول. هاي أول خطرات مطر في الشارقة. اليوم 30/4، يعني آخر شهر 4، والحمد لله يعني بنعتبرها أمطار خير وبركة في الإمارات. هاي السنة يعني مطرت الحمد لله كثير، والله يبارك تكون سقيا خير للجميع إن شاء الله.